السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وندوزو نكملو السلسلة ديال لي زيكزيرسيس دابليكاسيون ديال لي زاسيد اميني وندوزو ليكزيرسيس 2. ليكزيرسيس 2 تيقول سوا لي دو زاسيد اميني سويفون لالانين و لاسيد غلوتاميك وعطينا لي ديفيرون بيكا ديال لي ديفيرون غروبمون. بيكا ديال الغروبمون كاربوكسيليك، غروبمون امين وديال الغاديكال. لالانين ما عندوش الغاديكال و لاسيد غلوتاميك عنده ان غروبمون كاربوكسيليك في الغاديكال ديالو. لا كيسيون هي كالكولي لور بي اش اي ونبداو بلالانين. دونك 1 pour لالانين. دونك في هاد لا كيسيون ديال كالكولي لو بي اش اي ديما حنا كنبروبوزي واحد لا فراز كنبروبوزيو اون سيتوياسيون تنقولو سوا غادي نبداو ان ميليو اسيد وغادي نبقاو نطلعو البي اش بروغريسيفمون فيغ ان باش نردو الميليو بازيك، سوا العكس نبداو بميليو بازيك ونبقاو نهبطو البي اش حتى نوصلو للميليو اسيد. هادي ديما كنبروبوزيو او في لي دو كا غادي نلقاو نفس لا فالور. دونك اون فا بروبوزي نقولو on va travailler dans un milieu acide. Par exemple, pH égale 1 et on va aller progressivement vers milieu basique pH 14. ونبداو في البي اش 1 كي غادي يكونوا لي غروبمون ديال لالانين. دونك كنديروا القاعده العاديه ديالنا كنقارنوا البي اش مع لي بي كا. دونك هذا هو لالانين. دونك كيكون في هاد لا فورم هادي. عنده في الراديكال عنده ان غروبمون اش. دونك اش دونك لي غروبمون ديالنا غيكونوا سو فورم. دونك عندنا لو بي اش سوبيريور او بي كا. دونك كيكونوا في هاد لا فورم هادي. غيكونوا في لا فورم اسيد، يعني لا فورم كابابل دو ليبيري ان بروتون، يعني هذا يكون سي اش وهذا ان اش 3 بلس. دونك اون فا augmenter le pH progressivement. Donc on a pH 1 وهنايا في la fin يكون عندنا pH 14. ملي غادي une fois غنديباسيو 2,35. Une fois le pH a dépassé 2,35 par exemple supposons le pH 3 غتولي البي كا ديال هذا صغر من البي اش ديال الميليو. دونك اوتوماتيكمون هذا غادي يفا ليبيري سون بروتون وغادي يولي سو فورم ديال CO- NH3 plus H. عاوتاني نبقاو غادي نطلعو البي اش اون فوا غنديباسيو لو 9,69. دونك سيبوزون عندنا البي اش 10 غيولي دونك البي اش ديال الميليو سوبيريور والبي كا ديال NH3 بلس ديال الغروبمون امين. دونك اوتوماتيكمون هذا غادي يفاليبيري سون بروتون وغادي يولي سو لا فورم ديال NH2 CO-H. وهنا غادي نشوفوا الحاله ديال في هذه الحاله عندنا اسيد اميني globalement porte une seule charge positive, donc acide aminé plus.
هذا acide aminé plus ou moins وهذا acide aminé moins porte une charge négative. هذا charge positive et charge négative وهذا une seule charge positive. وفي la définition ديال PHI هو la définition ديال la forme isoélectrique ديال هادي. دونك البي في هاد الحالة هذا هو هادي زائد هادي sur 2 la moyenne ديال les deux PK. Donc PHI ديال l'anine égale 2,35. Donc كنشوفو les PK اللي كينكادريو la forme isoélectrique. Donc il y a 2,35 plus 9,69 sur 2 égale donc عندنا هنايا 11 9 10 12.4 على جوج donc 6,2 PHI ديال l'anine égale 6,2. شوفوا واش ندوزو دابا الدوزيام اسيد اميني حتى هو لا ميم شوز، يعني غنخدمو في لي ميم كونديسيون. نبداو في هاد الحاله بي اش طالع. دونك هنايا دوزيام كا ديال لاسيد غلوتاميك. دونك اون كومونس par milieu basique et on descend le pH progressivement. Donc on a pH 14. pH 14 كيكون كيفاش غيكونوا هاد لي 3 راديكو ديال لاسيد غلوتاميك. دونك عندنا البي ديال الميليو سوبيريور لكاع هاد لي فورم، يعني يكونوا بثلاثه بيهم سو فورم ديال باز، يعني كابابل دو روتونير ان بروتون. دونك يكون عندنا سي او موان و ان اش 2 و سي او موان عاوتاني. ونبقاو غاديين تنهبطو البي اش. دونك كنشوفو هنايا اون فوا نوصلو لهاد لا فالور هادي لان اش 2 غادي يفا كابتي ان بروتون. دونك عندنا يولي ان اش 3 بلس سي او موان اش سي او موان. دونك عندنا 9,67. ونبقى عاوتاني غاديين تنهبطو في البي اش اون فوا نوصلو لهاد لا فالور 4,25 غيولي هاد 4,25 ديال البيكا. دونك كتولي سي او موان ان اش 3 بلس سي او اش. ونبقاو غاديين اون ديسون عاوتاني اون فوا نوصلو ل 2,19. اون فوا نهبطو على 2,19 هادي تا هي تولي سي او اش ان اش 3 بلس اش سي او اش. ونشوفو لا فالور. دونك هنا عندنا اسيد اميني موان موان اسيد اميني. ديزولي تقطع لي الفيديو ما رديتش البال. دونك قلنا هنايا كنشوفو لي فورم لي زيتا ديونيزاسيون. عندنا هنايا اسيد اميني موان موان، هنايا اسيد اميني بلس موان موان، هنا اسيد اميني بلس موان، وهنا اسيد اميني بلس. Donc le PHI هو le pH ديال les deux valeurs de pK qui encadrent la forme isoélectrique. Donc on a PHI égale 4,25 plus 2,19 sur 2
إيكال دونك عندنا هنا 6 3 4 دونك 4 وهنا 6 sur 2 PHI ديال l'acide glutamique égale 3,22. وهذه هي الطريقة باش يعني تحسبوا ال PHI. غادي نعاودو نرجعو ليها ان شاء الله في دي زيكزرسيس وحدين اخرين.